بحال هذا المثال هذا كينطبق على العديد من المجالات. اهم حاجة هي انك تلقى له شي واحد اللي يساندك ويفهمك ويعلمك في البدايات ديالك اللي كتكون مازال ما كتعرفش مزيان. هادشي اللي وقع لهاد السيد هذا ملي مشى la salle ولقى واحد الصديق ديالو كيتريني، يعني عنده واحد السنين ولا اشهر قبل منه، يعني عنده خبره عليه. حنا غنشوفوا مثلا غير هنايا هو المدرب ديالو كيجي كيقول له دير طريقه الدفاع وكيضربو ولكن ما كيعرفش. هنا كيتدخل الصديق ديالو كيوريه الطريقة كيفاش يدير يدافع في مثل هاد الحركات هادو. ها هو كيوريه كيقول له ضرب، يعني هذه الطريقة الصحيحة في حاله الدفاع. دابا هو غادي يشوفها تطبيقيا يعني مع المدرب ديالو. ها هو غادي يدافع على ديك الحركة اللي كان من قبل دارها صاحبو وما توفقش فيها. يلا نوض ولدي على سلامتك، سير تعلم، داير فيها معلم.